بيبتدي الفيلم بديف، واحد من رجالة أخطر مجرم في الهند. بيكون رايح المينا دي والراجل بياخده يوري له جثث في وسط الزبالة، وبيقول له مات 10 أفراد من رجالتي وأنا حذرتك قبل كده، أقول إيه دلوقتي لأهاليهم؟ ولو حصل تحقيق أعمل إيه؟ بيرد عليه بكل برود وبيقول له ما تقلقش أنا هتصرف، في غلط حصل وانا هحاول اصلحه. قال له انتوا كل حاجه بتعملوها غلط، وبيسيبه ويمشي. بياخد ديف ورجالته الزباله بالجثث وبيروحوا يرموها في منطقه اسمها لاماسينجي وبيمشوا، وبتظهر جثه الراجل اللي كان بيكلمه من شويه في وسطهم، وبيكون ديف اللي قتله. بيجيله رساله وهو في الطريق ان البنت هتقابل الوزير في جامعه ساوثهامبتون الساعه 8 بالظبط. بيرد وبيقول حية أو ميتة لازم نخلص المهمة، الرئيس هيوصل بعد 3 أيام ولازم ملف 13 يكون معانا قبل ما يجي. بعدها بيظهر الوزير وهو بيلعب مع حفيدته، أمها بتيجي تنادى عليها فبتنزل لها. بيقول لبنته بريا أنا عايز أتكلم معاكي شوية، قالت له أنا متأخرة على شغلي والواضح إن في خلاف بينهم. بيقول لها أنا آسف، لحد إمتى هتفضلي شايلة مني؟ قالت له مش عشان خليتك تيجي تشوف حفيدتك أبقى نسيت اللي عملته، أنت دمرت حياتي وبقيت عايشة لوحدي وبنت عايشة من غير أب، أنا عمري ما هسامحك. بتيجي اريا السكرتيره بتاعته وتقول له عندك مقابله الساعه 8، فبيخرج يروح المقابله. بيوصلوا الجامعه وما بيلاقوش حد، لكن الحارس بتاعه بيلاقي تابلت. بيشوفوا اللي عليه وفجاه بتطلع البنت تقول له العالم كله لازم يعرف الحقيقه، ولازم اعضاء الامم المتحده يشوفوا كل ده، ولازم كل شخص مسؤول عن الجرائم دي يتعاقب. قال لها وعدك انه يحصل. وفي لحظه بيضرب ضرب نار وبيكونوا رجاله ديف، الحارس بيتصاب في رجله والبنت بتهرب من المكان، لكنهم بيجروا وراها فبتخرج بره تركب المكنه وتفلق. بيتصلوا بديف يعرفوه انها هربت، فبيغضب وبيقول الرئيس هيقتلنا، لازم تلاقوا البت دي باي وسيله. وبنروح للوزير وهو بيطمن على فيجاي الحارس بتاعه. فيجاي بيقول له ليه تعبت نفسك يا ريس، انا كنت هنزل الشغل بعد يومين. رد عليه وقال له الدكتور قال انك لازم ترتاح 6 شهور. قال له طيب طالما كده انا هجيب لك حارس مكاني واحسن مني كمان. بيقول له مين هو؟ قال له ضابط سابق في القوات الخاصه واسمه ارجون. اريا بتشوف الملف وبتعارض فيجاي، قال لها انا دربته شخصيا على القتال وصدقيني ده افضل مني بكتير، ولكن برضه بتكون معترضه، وهنعرف ليه كمان شويه يا صديقي. اعمل انت لايك للفيديو بس وهتعرف كل حاجه. المهم فيجاي بيقول لها انا عارف ان في بينكم مشاكل، بس احنا محتاجين الملف 13 باي ثمن، والوزير محتاج حراسه شديده، وانا مش هثق في حد غير ارجون للشغلانه دي. بتقول له يعني البلد كلها ما فيهاش حد غير ارجون؟ قال لها في كتير، ولكن ارجون الوحيد اللي يستقبل رصاصه مكان العميل. انا عارف انه عنيد وصعب التعامل معاه، بس ده اللي مخليه الافضل. بتستسلم للامر الواقع وبتقول له بس بشرط لازم يقدم له تقرير كل يوم. بيقول لهم مش هيوافق. الوزير قال له اقنعه وبيسيبوه ويمشوا. وها هو الولد العنيد الوحش الشديد، البطل اللي بقوته هيكسر رقبة العديد. أرجون يا صديقي بيكون شغال حارس شخصي مع الراجل ده، وبيمسك ايده قبل ما يضرب القشطة دي، وهو ماسك ايده وبيتضرب عليهم نار. بتضربوا على مين؟ ده أرجون التنين، بيهجموا عليه بالاتنين بيجيبهم شمال في يمين. ولاد المجانين بيكونوا كتير لكنه بيعمل منهم عصير. بياخد الراجل وينزل ويركبوا المترو ده، بيركبوا معاه والمترو بيفضلهم. بيهجموا عليه بالتلاتة فبيقوم بالواجب وزيادة، بيخلص عليهم وبيلاقي بوريس قاعد زي الفار المبلول. بيقول له يلا ننزل، قال له لا في رجالة تانية جاية. بيرزعوا بالقلم على صرصور ودنه وبيقول له دول رجالتك يا هطل. بياخده يوديه لعربيته وبيمسكه ويقول له لو شفتك بتعامل انثى بطريقة وحشة بعد كده هقتلك بنفسي، وبيسيبه ويمشي. بيروح على عربيته ويفتح الشنطة، وما بتكونش شنطة يا صديقي، دي مخزن أسلحة الجيش الروسي. بيروح علشان يركب، وقبل ما بيركب بتجيله رسالة من فيجاي بيقول له فيها عايز اقابلك. بنروح لديف وبيكون معاه مكالمة من رئيسه. بيخلص المكالمة وبيقول لرجالته بغضب انا عايز اعرف كل تحركات الوزير، يتراقب عند بيته وعند مكتبه، وحد يكون ماشي وراه في كل حتة، عايز تقرير كل دقيقة ومش عايز اي غلطة المرة دي. تاني يوم بيكون ارجون راح لفيجاي. فيجاي بيسأله عن امه فبيبان الحزن على وشه. بيبدأ يفتكر ويحكي له اللي حصل. بيكون في المستشفى والدكتور بيقول له احنا عملنا جميع الاختبارات، ولكن للأسف مش عارفين نحدد سبب مرضها ايه بالظبط. أعضائها الداخلية كلها بتتدهور يوم عن التاني، وده كان بسبب السكتة الدماغية اللي جات لها امبارح، وبسبب كل ده الرئتين ما عادوش نافعين. أرجون بيدخل لها وبيكون المرض مشوه جسمها، وأول ما بتشوفه وبتقول له كلت يا ابني؟ بيقول لها لا وهو بيعيط. بتقول له ارجون خدني للبيت ما عدتش عايز اقعد هنا. بيقول لها ما تقلقيش يا امي، الدكتور قال ان اسبوع واحد وهتبقي كويسه، ولما تروقي هاخدك البيت على طول. قالت له مش هقدر استحمل اسبوع كمان يا ابني. قال لها معلش يا امي فات الكتير ما عاد غير القليل. بنرجع تاني للحاضر وفوجي بيقول له ايه هي الفرص اللي تخليها عايشه؟ قال له مش عارف، بس حتى لو في احتمال نص في المية هاخدها واسافر لاحسن مكان في العالم واعالجها. قال له طيب محتاج فلوس؟ قال له لا.
بيقول له طب انت ازاي هتجمع فلوس المستشفى؟ قال له مش عارف. رد عليه وقال له يعني امك في المستشفى وعليك فواتير كتير ليها ومفيش فلوس في حسابك في البنك وكمان ما تعرفش هتدفع لهم ازاي؟ حلو قوي، ده انت وضعك بقى احسن من الاول بكتير. الاتنين بيضحكوا وبيقول له فيجي انا جبت لك وظيفه، شوف الملف اللي قدامك. بيفتح الملف وفيجي بيكمل كلامه ويقول له اديت يا راج وزير البيئه والغابات والمناخ، وهو اللي هيمثل الهند في اجتماع الامم المتحده لتغيير المناخ. راجل كويس ومحترم جدا لكنه هدف لفاسدين كتير، وهتلاقي بيانات الموظفين بتوعه في الملف وفريقه هيعرفك كل التفاصيل. بيشوف صورة ايرا وبيقول له هي دي السكرتيرة الخاصة؟ قال له اه. قال له ازاي انت تعرض عليا المهمة دي مع انك عارف ان هرفض؟ انا اسف مش هقدر اقبل. قال له الماضي عدى وفات والوزير محتاجك معاه. ارجون قال له ده الماضي الوحيد اللي في حياتي وبحاول على قد ما اقدر ان انساه، ولو قبلت المهمة دي فكده هكون باذي نفسي. قال له انت لازم تتغلب على ده، لحد امتى هتفضل تهرب؟ وبعدين انت وضعك ما يسمحلكش بالرفض اصلا، فسيب غرورك في جنب واقبل المهمة. بيستسلم للامر الواقع وبيقبل يا صديقي. بياخد الملف ويخرج وبيفتكر اللي كان ايام زمان، ايام ما كنت احط راسي على المخدة انام. سوري يا صديقي اندمجت شويه. المهم بيفتكر حياته مع ايرا وهم مقضيينها حب واحاسيس، بتروح له عند شغله وبتفضل تغلس عليه قدام الناس. بياخدها ويمشي وهم ماشيين بيقول لها ازاي واحده ظابطه في جمالك وحلاوتك ودلالك تقع في حب جندي زيي كده؟ مستقبل البلد بقى في خطر. قالت له بليز ايها الظابط اخطفني وخدني في حنانك، خدني عن الوجود وبعدني. وفعلا بياخدها بعيدة يا صديقي وبيقضوا مع بعض اجمل اللحظات لحد ما بتجيله سفرية شغل. بتروح توصله المطار وبينزل من العربية وهي ماشية بتلاقي انه ناسي تليفونه. بترجع عشان تديهوله لكن بتتصدم لما بتشوفه بيحضن واحدة تانية وبيركب معاها عربيتها. بتمشي وراهم لحد ما بيوصلوا عند فندق فبتزعل جدا وبتمشي. ارجون بيدخل الفندق وبيطلع هو والبت الأوضة وبيكون في رجالة من فريقه مستنيينه عشان عندهم مهمة، والمهمة بتكون القبض على عناصر إرهابية موجودة في المكان، والبت دي بتكون ضابط في فريقه. بيقولوا له على رقم الغرفة وبينطلقوا على هناك. في الوقت ده بتكون العناصر الإرهابية قاعدين بيصنعوا قنابل، فبيدخل أرجون ورجالته عليهم وبيقتلهم كلهم في غمضة عين. بيخلص المهمة وبيروح على البيت وأريا بيكون باين عليها الغضب. بيدخل يسلم عليها لكنها ما بتدلوش وش وبتقول له مش عايز تقول لي حاجة؟ قال لها انت عرفت ازاي؟ هو انت اتكلمتي مع امي؟ قالت له لا ليه؟ قال لها اغمى عليها مرتين الاسبوع ده، اخدوها مستشفى في القرية لكن انا عايز اوديها مستشفى كويسة. قالت له ايه اللي حصل فجأة؟ قال لها مش فجأة ولا حاجة، المرض ده من سنتين واغلب الناس اللي في القرية مريضة. قالت له طب ليه مش بتجيبها تعيش معانا هنا؟ قال لها قلت لها كتير وهي بترفض. بيسيبها ويدخل الحمام وبتكون مصدومة من انه ما قالهاش الحقيقة. تاني يوم امه بتتصل بايرا وبتقول لها انا بقيت كويسة، طمنينا على ارجون. قال انه جاي الاسبوع اللي فات لكنه ما جاش، شكله كان مشغول. ايرا بتتصدم وبتقفل الخط. بتتصل بمديرة مدرسة أرجون بيدي محاضرات فيها عن التنمية البشرية. بتقول لها أنا حجزت محاضرة الأسبوع اللي فات، عايزة معلومات هتكون إمتى؟ ردت عليها وقالت لها المدرسة مقفولة من الأسبوع اللي فات بسبب عاصفة ثلجية وجميع المحاضرات اتلغت. أريا بتتصدم بزيادة وبتفتكر إن أرجون بيكذب عليها وبيخونها. أرجون بيدخل البيت بيلاقيها سايباله الدبلة وورقة مكتوب فيها أنا كنت مفكرة إنك هتيجي تقول لي على الحقيقة لكنك استمريت في كذبك. أمك كلمتني وقلت لها إنك مشغول شوية، ما تنساش تتصل بيها. أتمنى لك وقت ممتع في الفندق. أرجون بيتصدم وبنرجع للوقت الحاضر والسكرتيرة بتقول له الأستاذة في انتظارك. بيدخل لها ويفضل يبص لها لكن هي متجاهلاه تماما وبتبدأ تتكلم وتقول له هعرفك الشروط على طول. ده عقد لمدة أسبوع 24 ساعة في اليوم، الراتب 50,000 دولار، هتاخد 25 أول ما تمضي العقد والباقي بعد انتهاء المهمة، وواجب عليك تقدم لي تقرير كل يوم بالليل. تليفونك لازم يكون شغال على مدار ال 24 ساعة، ولو ما سلمتش التقرير في الوقت المحدد أو ما ردتش على تليفونك شغلك هينتهي فوري. وهو بيكون ساكت ومش بينطق بحرف. ومش بس كده، احنا معانا حق ننهي عقدك في أي وقت. لو موافق على الشروط دي فالوزير هيكون مستنيك. بيوافق أرجون وبيدخلوا للوزير، بيسلم عليه وبيقول له فيجي كلمنا عنك كتير وانا سعيد انك هتكون معايا، نبدأ الشغل على طول ولا ايه؟ قال له وماله بس عندي شروط. ايرا بتتفاجئ وبتقول له نعم. الوزير قال لها سيبيه يتكلم. رد أرجون وقال له عايز اعرف جدول اعمالك الاسبوع الجاي واعرف هتقابل مين وامتى، ومفيش اي تغيرات تتم الا باذن مني، وهحتاج كمان سجلات موبايلك ورسايلك ورسائل بريدك الالكتروني ومعاملاتك الماليه وجميع حساباتك على السوشيال ميديا. وبيقول لأريا عايز معلوماتك الشخصيه. بتستغرب ايرا وبتقول له ليه؟ وبيقول للوزير وهحتاج برضه الوصول الكامل للمعلومات الخاصه بجميع الموظفين، وعايز اعرف كمان حالتك الصحيه ومواعيد الدواء ومواعيد الدكتور. كل ده أريا بتكون سامعاه ومذهولة، والأهم من كل ده يكون ليا الحق إن أنهي عقدي في أي وقت.
وبالمناسبة في عربية واقفة تحت رقمها GX22 TZT. الوزير بيروح يشوفها وأرجون بيقول له ما تقلقش، هي بتراقب تحركاتك بس، لو موافق على الشروط اللي أنا قلتها فأنا مستعد أمضي العقد. بيضحك وبيقول له في جاي كان عنده حق في إنك صعب، وقال لي كمان على مرض أمك، ما تقلقش أنا هوديها أحسن مستشفى وهجيب لها أفضل دكاترة. وبيوافق على شروطه، وأريا بتكون متغاظة جدا. في الوقت ده شروطي بتكون عند مكتب الوزير، بيشوفها واحد من رجال الديف وبيجري وراها لكنه ما بيقدرش يمسكها وبتهرب منه. وبيروح أرجون مع أمه المستشفى اللي الوزير جابها لها، وبيسيبها ويروح مع الوزير عيد ميلاد حفيدته. بيخلصوا الحفلة وأريا بيجي لها اتصال من صديق ليها وبيقول لها أنت كويسة؟ قالت له أيوه اشمعنى؟ قال لها ما بتردش على رسايلي بقالك يومين فقلقت. أريا بتستغرب وبتدور في الرسايل لكن مش بتلاقي حاجة. بتقول له أنت شكلك غلطان، مفيش أي رسايل وصلت لي. وهي بتكلمه بتشوف أرجون فبتفتكر إن هو مخترق تليفونها، وبتروح تقول له أنت اخترقت تليفوني ومسحت رسايل شخصية. بيقول لها أنت بتقولي إيه؟ أنا هعمل كده ليه أصلا؟ بتقول له اديني تليفونك فبيديهولها. قالت له مش ده، أنا عايزة التاني. وبتمد إيديها تاخده من جيبه. بتقول له الباسورد إيه؟ قال لها أيرا. بتبص له باستغراب فبيقول لها لا ما أقصدش إن الباسورد باسمك، أنت أصلا مش بالأهمية دي. بتفتحه بوشه وبتكتشف إنه عمل كده فعلا. وبتقول له ليه عملت كده؟ قال لها هو ده صديقك؟ قالت له لا عادي. قال لها طيب هو عارف إنك مش مهتمة بصداقتكم كده؟ قالت له إزاي يعني؟ قال لها يعني لازم تعرفيه عشان حياته ما تضيعش بسببك زي ما ضيعت حياتي. قالت له هي حياتك ضاعت بسببي؟ قال لها لما اتنين بييجوا ينفصلوا عن بعض بيقولوا هينفصلوا ليه، انما انت سبت الدبله واختفيتي. قالت له انت كذبت عليا وشفتك وانت داخل فندق مع واحده. قال لها اه انا عملت كده، بس لو كنت بتحبيني بجد كنت هتفهم انا عملت كده ليه. قالت له انت لو كنت بتحبني ما كنتش كذبت عليا، وما عادلوش لازمه الكلام ده اصلا. قال لها ما سالتيش نفسك ليه ضابط قوات خاصه حاصل على وسام الشرف بيدي دروس تنميه بشريه وبيسافر كل اسبوع للمكتب الرئيسي في دلهي؟ مش واضح انا كنت شغال في انهي قسم؟ انا عمري ما غشيتك يا ايرا، انا حبيتك من كل قلبي، ولو انت حبيتيني كنت وثقت فيا، وعلى العموم انا اسف مش هزعجك بعد كده. بيبان عليها الندم وبتحس انها ظلمته. بيمشوا من بيت بنت الوزير وبيروحوا على بيته. ارجون بيقول للوزير ان كل شيء امان، وعطيت التعليمات لحراس الليل، وده يوم الاخير هنا يعني ما تنتظرنيش بكره. بيتصدم هو وايرا وبيقول له ليه؟ ايه اللي حصل؟ قال له انا مش هقدر اشتغل هنا. الوزير بيبص لايرا فارجون قال له لا هي ملهاش ذنب، ده قراري وانا عندي اسبابي الخاصه. قال له انا ما اعرفش ايه الاسباب اللي عندك بس انا محتاجك ضروري. قال له الصبح هبعت لك واحد احسن مني بكتير. قال له طالما انت مصمم فمستحيل اجبرك، وانا عندي وعدي مش هتخلى عن امك لحد ما تقوم بالسلامه، ولكن عايز منك خدمه صغيره. بكره هتروح تستلم حاجه مهمه جدا، هبعت لك المكان والوقت في رساله. ارجون بيوافق وبيسيبه ويمشي، واريا بيكون باين عليها الحزن. تاني يوم بيروح الاستاد ده وبتكون شروطي واقفه تبص عليه. بيجي رساله لديف وبياخد رجالته ويروح على الاستاد، وبيقعد ورا ارجون يراقبه. شروطي بتكون شايفاهم فبتحرك العربيه بلوحه تحكم وبتخبطها في رجل ارجون. ارجون بياخدها وبيفضل يدور فيها وديف بيكون باصص عليه. بيلاقي مفتاح وقبل ما بيشيله بيجي جون والجماهير بتهلل، وبيختفي ارجون من قدام ديف. بيشوفوه وهو خارج من البوابه وبيخرجوا وراه. بيخرج بره الاستاد وبيلاقي المكنه اللي مفتاحها معاه. بيركب ومره واحده شروطي بتركب وراه وبتقول له امشي بسرعه، فبينطلق وديف ورجالته بيكونوا وراه. بيلففهم من شارع لشارع ومن حاره لحاره وهم وراه مش سايبينه. بيقلب العربيه دي والباقي بيكمل وراه وبيضربوا عليهم نار. شروطي بتتصب طلقتين وما بتكونش قادره تتحمل الوجع فبتقع من ورا ارجون. بينزل يشوفها فبتديله الفلاشه وبتتوكل على الله بتموت. بياخد تليفونها وبيركب المكنه ويمشي. رانفير زعيم العصابه بيكون وصل البلد وبيرزع ديف بالقلم على وشه وبيقول له ما عدتش عايز اشوف وشك نهائي. ديف بيمشي ورانفير بيقول انا عارف انا هعمل ايه كويس. في الوقت ده ارجون بيكون وصل للوزير، بيرمي له الفلاشه وبيقول له ايه اللي بيحصل ده. الوزير بيقول لايرا شغاليها، واهدى يا ارجون هتفهم كل حاجه. قال له افهم ايه؟ في بنت ماتت وانا ما اعرفش ليه ومين اللي قتلوها. ما علينا، انا نفذت اللي انت طلبته مني ومهمتي كده انتهت. بيكون هيمشي لكن الوزير قال له تعالى شوف بس عليها ايه قبل ما تمشي لانك لازم تعرف الحقيقه. بيهدى ارجون وبيبص بيلاقي فيديوهات لزباله كتير واطفال اكتر تعبانين. بيقول للوزير ايه ده؟ قال له دي اكبر مشكله بتواجهها البلد. الدول المتقدمه بتستعمل ارض بلدنا وافريقيا واندونيسيا لتفريغ نفاياتهم فيها، وفي شركات عالميه زي C&G بيرموا نفاياتهم الطبيه والكيميائيه والنوويه على ارضنا، وده بيسبب تلوث الميه والتربه والهواء، وده بيخلي الهواء اللي بتتنفسه والميه اللي بتشربها والاكل اللي بتاكله مسمومين، وكل ده بيسبب امراض للمواليد الجديده. ولو فضل
عايش بيتحول للمنظر ده. بيتصدم ارجون وبيتاثر جدا وبيقول له انا ايه علاقتي بكل ده مش فاهم. بيديله تقرير فحص امه. ارجون بيقلق وبيقول له ايه اللي حصل. قال له امك من قريه لمباسينجي صح؟ قال له ايوه. قال له في هناك ساحه تفريغ على بعد 3 كيلو بس. وبيقول له امك نسبه السموم في جسمها عاليه جدا ومش هتفضل عايشه كتير. ارجون بيقول له انت ما بتعملش حاجه ليه مع انك وزير؟ قال له مش عارف هتصدقني ولا لا، بس دي تجاره تساوي تريليون دولار وانت ما تعرفش شركه C&G قوتها عامله ازاي، والامم المتحده عايزه تعين الشركه دي جهه رقابيه في بلدنا، واللي مسؤول عن الشركه دي رانفير، وده قتل امه وابوه علشان الفلوس، وفي اجتماع الدول اللي جاي المفروض افضح البلاوي اللي بيعملوها عشان اقدر انقذ البلد. ارجون مره واحده بيسكته وبيروح يبص من الشباك وفجاه بيقول له احنا لازم نمشي من هنا لان رانفير جاي في الطريق. واحد هيقول لي عرف منين يا ناجي؟ هقول لك الهند فيها الحاسه ال77 يا صديقي، بيحسوا وبيشوفوا على بعد دشليون متر. المهم بياخدهم ويمشوا ورانفير بيوصل المكان ومعاه جيش من الرجاله. بيقول لرجالته ادخلوا هاتوا الملف واقتلوهم كلهم. بيدخل شويه منهم وكل ما بيفتحوا باب بيكون في حساس بينور احمر، وده لانهم اغراب عن المكان. كل مفاتيح الحساس بتنور احمر ومره واحده بتظهر رشاشات بتخلص عليهم توماتيكي. رانفير بيدخل ومعاه باقي الرجاله. بيلاقي كاميرا قدامه فبيبص لها وبيقول انت مفكر انك هربت؟ مفيش حد هيقدر ينقذك مني ولا حتى اللي جنبك ده. الوزير بيكون فاتح التاب وشايف كل حاجه. رانفير بيقول له بكل برود انا دلوقتي هروح للشخص اللي بيملك قلبك، وبتكون بنته يا صديقي. ارجون بيسمع الكلمتين دول ومره واحده بيلف اتجاه العربيه. رانفير بيكون وصل لبيت بريا وبتشوفه في الكاميرات فبتترعب. ابوها بيرن عليها وبيقول لها ما تفتحيش الباب، لكن ابن المره بيخلي واحد من رجالته يدخل من شباك وبيفتح له الباب. بيدخل وبيقرب منها وبيقول لابوها انا وصلت قبلك، وبيكسر السماعه. بيقول لبريا وحشتيني ما تقلقيش انا جاي افكرك بسنين جوازنا. بيشوف البنت وبيقول لها بنتنا جميله جدا، تعالي يا حبيبتي انت ما تعرفيش انا مين؟ امك ما قالتلكيش ان انا ابوكي؟ قد ايه ماما دي وحشه، انا جاي ياخدك النهارده ونطلع رحله وهنسيب امك الوحشه دي هنا. ارجون والوزير بيوصلوا البيت ولكن بعد فوات الاوان. بيدخلوا يلاقوا بريا قاعده منهاره فبتديله تليفون وبيكون سايب له فيديو بيقول له انا عايز الملف 13 وما تفكرش ان مش هقتلها لو ما سلمتهوليش. انت عارف ان قتلت ابويا وامي فمش هتصعب عليا بنتي اللي اول مره اشوفها. الكل بيكون في حاله صدمه وحزن. تاني يوم وهم في المكتب الوزير بيقول له مفيش انسان ما بيغلطش، وانا غلطت غلطه كبيره في حياتي والغلطه دي تسببت في تغيير حياتي. عيلتي كانوا اصدقاء عيله رانفير، جه واتقدم لبنتي وانا كاي اب شايف انه عريس ما يترفضش، مع ان بريا كانت رافضه لكن غصبت عليها واتجوزته. عاشت معاه في عذاب وذله وقهر وما كانتش بتقول لي اي حاجه لحد ما في يوم دخلت العنايه وهو كان السبب. وبما اني وزير لكن فضلت الف في المحاكم 3 سنين عشان اطلقها منه، وبعد ما اتطلقت خدت البت وسابتني وراحت لندن عاشت لوحدها، وما كنتش بقدر اشوف حفيدتي الا باذن منها، وما لومتهاش ولا لحظه لاني اتسببت في اذاها كتير. انا مرعوب جدا على حفيدتي وخايف ما اشوفهاش تاني. بريا بتسمع الكلمتين وبتنزل الدمعتين. ارجون بيقول له ما تقلقش انا هرجع ريا بامان. بيجي له اتصال من فيجي وبيقول له افتح التلفزيون يالا صورتك جايه على قناه ناجي. بيفتح التلفزيون وبيلاقي الاخبار بتتكلم عنه بانه قتل شروطي. الشرطه بتحضر في المكان فبيقول لي الوزير اكيد رانفير اللي لفق لي التهمه. انا همشي من هنا دلوقتي وما تقلقش ريا هترجع. بيمشي وبيطلع الضابط اجيت للوزير بيساله عن ارجون فبيرد عليه ويقول له ما اعرفش طريقه. بيطلع صوره شروطي وبيساله عنها، قال له عمري ما شفتها. فبيقول له انت اكيد عارف عقوبه اللي بيساعد مجرم، فلو عرفت عنه اي حاجه بلغنا على طول. وبيسيبه ويمشي. ارجون بيكون مشغل المايكات وسامع كل كلامهم. الشرطه بتشوفه وهو ماشي وبتجري وراه. بيهرب منهم لكن كل ما يروح مكان يلاقي فيه شرطيين. 2 بيثبتوه لكنه بينزل فيهم تخبيط وبياخد اسلحتهم ويكلبشهم في العمود. بيكمل طريقه وبيفضلوا يطاردوه وفي الاخر بيقدر يهرب منهم. بيروح لواحد صاحبه محترف في الكمبيوتر وبيطلب منه يفتح تليفون شرطي، وفعلا بيفتحه وبيلاقي عليه فيديوهات كتيره بتشرح فيها الحقيقه. بيشوف ديف في فيديو منهم وبيطلب منه يعرف له طريقه، وبيقول له عايز سجل كاميرات الشوارع اللي حوالي الاستاد يوم الحادثه. بيجيب السجلات وبيطبع الصوره اللي ديف بيضرب فيها نار عليهم. ارجون بيقول له عايز اروح البيت اجيب عربيتي. قال له ازاي الشرطه هتكون هناك؟ ما بيسمعلوش وبيروحوا. بيخليه يروح يلهي الشرطه اللي واقفه بره وبياخد العربيه وبيمشي. وهو في الطريق بيشغل المايكات اللي في بيت الوزير وبيسمع الدكتور وهو بيقول له ان راديكا فارما ماتت ودي بتكون امه يا صديقي. بيقف مكانه وبيغضب جدا. بيفتكر كلامها وهي بتقول له خدني للبيت وبيفضل يعيط. الوزير واريا بيروحوا عشان يستلموا الجثه، واريا بتتصل بارجون فبيقول لها انا ما قدرتش انقذها وهي عايشه.
فما ينفعش بعد ما ماتت ما اعملش اللي كل ابن بيعمله. اسمعي اللي هقولك عليه ونفذيه بالحرف الواحد. بس المخرج ما بيسمعناش يا صديقي، شكله خايف لنفتن عليه. المهم بتقفل معاه وبياخدوا الجثه عشان يحمروها. الشرطه بتكون ماليه المكان وبيدوروا على ارجون في كل حته. بيشكوا في عمال الصيانه ولكن ما بيطلعش فيهم. اجيد بيشك انه مغير مكان الجنازه وبيروح يشوف الراجل اللي واقف وبرضه ما بيطلعش هو. بيشك في سواق الاسعاف، بيهجموا عليه وكالعاده ما بيطلعش هو. اجيد بيفتح الجثه ولكن بتكون مزيفه، وده بيكون اللي حصل يا صديقي. ارجون بيبدل مع صاحبه الاسعاف اللي فيه الجثه الحقيقيه باسعاف فيه جثه مزيفه، وبياخد امه وبيروح يحضر لها تتبيله الشوي. بيخلص التتبيله وبيشويها يا صديقي. بعد ما بتستوي في النار بيسيب المكان وبيروح على المكان اللي فيه ديف. بينزل من العربيه وبيفتح مخزن السلاح بتاعه وبياخد اللي هو عايزه، وبيدخل على الحراس اللي بره يفرتكهم. بيدخل جوه واللي بيقابله بيخلص عليه. بيكمل طريقه فبيلاقي 4 منهم في الحمام. بيدخل لهم ينزل فيهم فحت ردم فزق مزق بينيمهم على الارض. بيقوموا عليه تاني، لكن على مين؟ ده ارجون ابن المعلمين. بيخلص عليهم وبيروح لديف. ديف بيتقلب لفار مبلول وبيأمر رجالته يهجموا عليه. يهجموا على مين؟ ده احنا معانا التنين. ابلع. بيخلص على رجالته بالكامل وبيدخل عليه بيكسر له عظمه. بياخده يحطه في شنطه عربيه عند الاسم، والشرطيين دول بيشوفوه وبيبلغوا اجيت. اجيت بيخرج بيلاقي معاه صورته وهو بيضرب نار على شروطي. ارجون بيتصل بيه وبيقول له افتح تليفونه وهتلاقي تفاصيل كتير. قال له طب ما تيجي نشوفها مع بعض في المكتب. ارجون قال له ما عطلكش، عندي مشاوير لازم اقضيها. اجيت بيقول له لو ما سلمتش نفسك وانا اللي مسكتك هتلاقي معامله مش هتحبها. قال له ما تقلقش، لا هسلم نفسي ولا انت هتمسكني. في الوقت ده رانفير بيكلم الوزير وبيقول له ان الحكايه لازم تخلص، ابعت لي الملف مع اريا في المحطه. قال له خرج اريا من الموضوع، انا هجيلك بنفسي. رانفير قال له بنفسك ايه؟ انت هتروح الاجتماع وتمضي على كل ورقه في الملف. واللي بيكون سامع الكلام ده ارجون والظابط اجيت. بيسال واحد من رجالته مين ده؟ قال له ده رانفير رئيس شركه C&G وجوز بنت الوزير. اجيت بيقول له باستغراب يعني هو خاطب بنته؟ بنروح للوزير وهو بيقول لاريا كنت دايما بختار الطريق الصح وبقول الحقيقه، لكن دلوقتي الوضع صعب. حفيدتي مخطوفه والمفروض اقف قصاد اللي خاطفها. قالت له احنا ننقذ ريا اهم حاجه. بتاخد منه الفلاشه وبتمشي، والوزير بيروح على الاجتماع. الظابط اجيت بيتفرج على فيديوهات شروطي وهو وباقي الفريق وبيتاثروا من المناظر اللي بيشوفوها، والحزن بيكون مالي عينيهم. في الوقت ده ارجون بيكون في امبراطوريه رانفير، بيهجم على الحراس يطحن فيهم واحد ورا التاني. بيمسك القناصه وبيقتل فيهم واحد ورا واحد، طلقاته كلها هيد شوت. فكرني بنفسي وانا ماسك الام في بابجي. المهم بيكمل طريقه والرجاله بيكونوا كتير ما بيخلصوش، واي حد بيجي في وشه وبياخد على وشه. في الوقت ده اريا بتكون وصلت المحطه، فبتلاقي الشخص ده جاي لها فبتمشي وراه. بيركبوا المترو وبتقعد جنبه تسلمه الفلاشه. بيشغلها فبيلاقي اللي اشتغل فيديو لتوم وجيري. واللي بيكون حصل يا صديقي ان بعد ما اريا خدت الفلاشه بتلاقي ارجون واقف سامعهم وبيقول للوزير ما تقلقش انا وعدتك ان هنقذ ريا. قال له انت ما تعرفوش، ده قلبه جاحد وهيقتلها. ارجون قال له انا بوعدك ان هنقذها قبل ما تبدا خطابك. قال له الساعه 5:15 ده الميعاد النهائي. قال له انا عارف بس في اطفال كتير ماتت بسبب رانفير ولازم نجيب حقهم كلهم. انا بترجاك تروح الاجتماع بالملف 13 وتعرف العالم كله الحقيقه. وبيسيبه ويمشي. بنرجع للراجل اللي استلم الفلاشه وهو بيتصل برانفير يعرفه انها مزيفه، وهو بيكلمه الشرطه بتيجي تقبض عليه. رانفير بيغضب وبيتصل بواحد من رجالته بيقول له خلص عليه، وبيكون قصده على الوزير يا صديقي. بيجهز قناصته وبينشن عليه وبيكون خلاص هيضغط على الزناد، لكن بياخد رصاصه هيد شوت تجيب اجله. وبيكون في جاي هو اللي عملها. بيتصل على ارجون وبيقول له كان عندك حق، كان في صرصار هنا وخلاص انتهى. في الوقت ده ارجون لسه بيقتل في رجاله رانفير اللي ما بيخلصوش. بيجيب اخره فبيضرب مواسير الغاز يفجرها باللي عليها. رانفير بيمسك اللاسلكي وبينده يقول مايك، ستيف، يعقوب، ولكن محدش بيرد عليه. بياخد ريا وبيخرج يركب العربيه وبيمشي. ارجون بيشوف شخص بيجري بمكنه فبيطلع يخلص عليه، وبياخد المكنه وبيجري ورا رانفير. بيقفوا في وش بعض وكل واحد بيدوس بنزين وبيقابلوا بعض، ولكن رانفير بيضرب عليه بالسلاح وبيدي الارجون رصاصه في كتفه. بينزل من العربيه وبيديله كمان واحده في جنبه. بيروح يمسكه ويقول له انت مفكر انك هتنقذ البلد انت والوزير بتاعك؟ ارجون بيتحول عليه وعينك ما تشوف الا التخبيط فيه شمال ويمين يا صديقي. بيكسر له عظمه وبينيمه على الارض. بينزل تخبيط في وشه لحد ما يكسره له. بريا واريا بيوصلوا المكان والشرطه بتكون معاهم. بريا بتجري على بنتها تحضنها، ومره واحده بتتنح وبنلاقي ان رانفير لسه فيه الروح. بيكون خلاص هيقتل ارجون لكن الضابط اجيت بيخلص عليه. اريا بتجري على ارجون وبتترمي في حضنه. في الوقت ده الوزير بيكون قال خطابه وعرف العالم كله الحقيقه بالفيديوهات اللي معاه. الاخبار بتتكلم على الوزير واللي عمله والشعب كله بيكون فرحان. وهنا بيكون انتهى الفيلم يا صديقي. ما تنساش بقى تعمل لنا لايك وتشترك في القناه لو مش مشترك. عايزين نكسر حاجز ال 14000 يا صديقي، بقالنا كتير واقفين عليهم. اشوفك على خير، سلام.